كائن عاش من آلاف السنين، شاف حضارات بتموت وتقوم، وشاف الأرض بتتغير حواليه، وعرف معنى الصبر والحكمة. مستكشف الزمن وصاحب لغة سرية محدش بيقدر يفهمها غير اللي بيسمع بقلبه. في كل خطوة بيمشيها وفي كل نظرة من عينيه بيحكي قصة عن الحب والحزن والوفا، كأنه أسطورة ماشية بينا على الأرض. تعال اما احكي لك حكايته. الفيل من أذكى الكائنات في الحفاظ على البيئة، وهو بيدور على طعام وبينقل بذور النباتات لمسافات بعيدة، وده بيخلق غابات ويزود تنوع الحياة. الفيلة كمان عندها قدرة عجيبة على قراءة الأرض، بيحسوا بالرطوبة تحت الأرض ويعرفوا مكان المية حتى لو كانت مخفية تحت الرمال والصخور. حياتهم مليانة صعوبات من الجفاف، حر الشمس وصيد الإنسان، ومناطق الغابات اللي بقت تقل، لكنهم دايما صامدين بيتعاونوا مع بعض، وده اللي بيخليهم كائنات أسطورية حقيقية. الغريب إن الفيلة عندها نظام اجتماعي معقد، الإناث بترقص القطيع، والقرارات المهمة زي البحث عن المية أو الهجرة بتعتمد على أقدم أنثى اللي بتحمل ذكريات عقود كاملة. بيظهر عندهم حزن وعزة حقيقي لما بيموت واحد من القطيع. الفيلة بيتجمعوا حوالين الجثة، بيلمسوها ويراقبوها بالساعات، وكأنهم بيشاركوا الحزن مع الروح نفسها.